السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بك في هذا الدرس اللي غادي نهضروا فيه شوية على فيسبوك ادز. وفي الحقيقة ما غاديش نختاروا شي حاجة جديدة، ولكن غادي ننظموا كاع الاشياء اللي كيخدم بها الفيسبوك، الاشياء اللي تيقول لك فيسبوك بانك خصك تستعملها، وننظموها في كومبين وحده اللي هما الريتارجيتين، اللوكالايك، وعاد الادز العادي اللي كنخدموا به ديما. غادي نشوفو كل وحده فيهم علاش كتصلح، الأهمية ديالها، وعلاش ضروري ما نستعملوهم كاملين في كومبين وحده، وشنا هي الاستفادة ديالنا إلا درناهم دقة وحده. أول حاجة نبدا بها هي البوست هذا اللي كنا رمينا شحال هادي. في الحقيقة عجبكم هاد الفيديو هذا الشرح هذا، غير هو في الحقيقة ديالو صعيب شوية في التطبيق، يعني راه تبارك الله راه قريبة ل2000 جيم. بالنسبة لهذا الشرح هذا يعني هو اللي غادي نديرو في الفيديو، وغادي نديرو على جوج ديال المراحل، هذا اللي هو ب10 دولار تيست، وغادي نديرو حنايا واحد اخر ب5 اللي يلاه بادي ولا اللي مبغاش يحط بيدجي كتير في هاد التيست هذا حتى يتأكد منه. بالنسبة للشرح ديال الحاجات اللي غنديرو كلهم راه هو هادشي مكتوب هنايا تكست، وهو اللي غادي نخدمو عليه في هاد الفيديو ان شاء الله. بالنسبة للطريق شنو غادي نشوفو، في الاول غتكون واحد البارتي يعني تيوريك غير فيسبوك ادز بالورقة والستيلو والسبورة، شنو هو لا ستركتور ديالو، كيفاش كتخدم هاد الميثود هادي اللي بغينا نخدمو بها. موراها غندوزو للبراتيك، نصوبو كومبين كاملة بهاد الطريقة هادي، وعاد ندوزو نشوفو النتائج. غادي نلونسي هاد البرودوي حقيقي ونحاول نتيستيه واحد النهار ولا جوج كاع باش نشوفو النتيجة ديالو، وداك الشي اللي غادي نشرحو نشوفو التطبيق ديالو شنو غيعطي في النتيجة. وفي الاخر ديال هاد الفيديو بغيت نهضر على واحد جوج نقاط مهمة وغادي تنفعك بزاف. كمل معايا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفها. واحد الحاجة بغيت ننبه عليها قبل ما نبداو الفيديو، إلا بان ليك تنتعكا شوية ولا ما عرفتش نشرح مزيان غير سمح ليا، لأنه راه ما كنعرفش نشرح في الحقيقة، أنا غير معلومات بغيت نبارطاجيهم وبغيت نوصلهم بأي طريقة وصافي، وديك الساعات إن شاء الله نستافدو جميع. المهم هو المعلومة، واخا الشرح على قد الحال، الكاليتي ديال الفيديو على قد الحال، ولكن إن شاء الله يكونو فيديوهات أخرين أحسن. واخا نبداو الشرح ديالنا اللي هو نظري. في هذا الشرح غادي نحاولو نبريزونطيو اشنو هو فيسبوك ادز، شنو هما الحاجات اللي خصنا نصاوبو فيه. اول حاجه كومبين، كنبداو بها على البدايه اللي بحال عندنا دوسيي. وسط الكومبين كيكون عندنا لي زاد سيت، تقدر تكون عندنا وحده جوج ثلاثه قداش ما درنا. من بعد لي زاد سيت تيكون عندنا الايزاتس اللي هو الاد وسط الاد سيت، والاد سيت وسط الكومبين. كومبين هي بحال قلنا دوسيي اللي غنديرو فيه كاع الشغل ديالنا كله، وهي اللي بغينا تحكمنا في البيدج. لا بدا ما غنستعملو السي في، من بعد غادي نشرحوها على هاد سيت. هاد سيت هي اللي كتقول لنا شكون اللي غادي يطلع عليه هاد الاشهار ديالنا. اذا هو شكون الاد اشنو غادي يشوف، اللي هو شنو اللي غنوريو لهاد السيت هذا اللي غيطلع عليه الاشهار ديالنا. اذا الستركتور ديال الاد راه باينه، كومبين اللي هي اشكال دوسيي، الاد سيت شكون اللي غيشوف، والاد اش غيشوف. الكومبين ديالنا وسطها الاد سيت وسطها الاد. وبالنسبه للاد راه تنصاوبوه يعني تكون فيه التصويره والكتابه ديالها، باش نحاول نقنعو الشخص اللي غادي يطلع عليه الاشهار باش يشري من عندنا. اذا باختصار هادي هي الفورما ديالها. اذا الكومبين ديالنا كما قلنا هي عباره على دوسيي اللي كنجمعو فيه الاد سيت والاد سيت اللي وسطهم الاد. بالنسبه للكومبين ديالنا الطريقه ديال الخدمه لا بدا ما تكون سي بي او اللي هي كومبين بادجيت اوبتيمايزيشن. هاد الكومبين بادجيت اوبتيمايزيشن مهمه بزاف في الطريقه باش كنخدمو. علاش؟ لانه البودجي ما كنعطيوش الاد سيت، كنعطيوه للكومبين. يعني الكومبين هي اللي كتحكم لينا في البودجي ماشي الاد سيت. لي زاد سيت كاملين تيكون عندهم بودجي واحد اللي هو في النيفو ديال الكومبين ماشي في النيفو ديال الاد سيت براسها. زائد استراتيجي باش كنخدمو الاد ديالنا كنديروها في الكومبين، اللي هي تقدر تكون لويست كوست، ولا تقدر تكون كوست كاب، ولا تقدر تكون بيد كاب، ولا كاين بزاف اللي هما 4 في الحق، المجموع ديالهم 4. حنا غالبا كنخدمو باللويست كوست، ومن بعد غنخدمو بكوست كاب. في الاخر ديال الفيديو غنشرح علاش. اللويست كوست هي باش نبداو ديما
اش كتعني؟ كتعني بانه غتحاول تجيب لي الاشهار لي فونت باقل ثمن ممكن. هذا هو المهم. بالنسبه للكوست كاب يعني راه كنعطي واحد البيد اللي هو واحد الثمن تنقول ليه ما تفوتش هذا الثمن هذا في لي زاشا. غالبا يعني غيجيب لنا العدد قليل، نقدر نعطي مثلا 10 دولار في البيجي ديال الكومبين يقدر يستهلك غير دولار لانه هذا 0.5 ما حققهاش. اما لو ويست كوست غيستهلك البيدجي كله ويحاول يجيب الماكسيموم باقل ثمن قدر عليه. دابا كندوزو للادسيت كما كنا شرحناها قبيله بالزربه. الادسيت كنديرو فيها شكون هذا اللي غيشوف الاشهار ديالنا، يعني نقدروا نحددو نقولوا هاد الناس اللي بغيناهم نشوفوه. مثلا نقدروا نحددوهم بالعمر، يعني اللي عنده في العمر ما بين 25 و 40 عام هما اللي بغيتهم يشوفوا الاشهار. او لا نقدر سميتو نحدد بالنوع ديالهم، واش هو ذكر ولا انثى، واش مرأة ولا راجل. يعني نقدر نقول ليه اللي عنده 40 عام حتى 50 عام ولكن يكون راجل، ولا مرأة، ولا نقدر نخليهم بجوج. عاد الانترست شنو هو الاهتمامات ديالو، مثلا كيهتم بالطوموبيلات ولا يهتم بأي حاجة. عاد آخر حاجة اللي عندنا هي الأودينس. هاد الأودينس هادي غادي نعطيوها وقتها بوحدها مهمة، ضروري غادي نستعملوها، غادي نعاودو نشرحوها بوحدها. الانترست ما غاديش نخدمو بهم لأنهم في المغرب أصلا ما مضبوطينش مزيان، صعيب دير الأس بالانترست. غنركزو على العمر والجندر والأودينس، هاد الثلاثة هادو هما باش غنخدم. إذا أول حاجة غادي نبداو بها في هاد الأودينس هي الكاستم أودينس. الكاستم أودينس كنستعملوه في الريتارغيتين وعاد عندنا اللوكالايك. هاد الجوج هادو هما باش غنخدمو فقط. الكاستم أودينس هما شي ناس اللي فايت ليهم يتعاملوا مع الإشهار ديالنا وداروا شي حاجة وحنا كنبغيو نعاودو نبينو ليهم الإشهار مرة أخرى. بالنسبة للوكالايك هما شي ناس كيشبهوا لناس أخرين، يعني نقدر نقول ليه كيشبه الناس اللي شراو عندي، ولا نقدر نقول ليه كيشبه الناس اللي شافوا شي فيديو ولا اللي داروا ليا جيم شي بوست ولا. بالنسبه للكاستم اودينس الريتارغيتين نقدر نقول ليه شي الناس اللي شافوا الفيديو عاود بين لهم الاشهار، او الناس اللي دخلوا عندي للسيت عاود بين لهم الاشهار. انا بالنسبه للوكالايك كنقول ليه الناس اللي كيشبهوا لهادو، يعني عندهم نفس الاهتمامات بحالهم ولا قراب لهم في العمر ولا. من بعد غنشوفوا كيفاش غادي نصوبوهم كاملين، يعني راه ساهل ما فيهم حتى شي اشكال. دابا كندوزو للاد. الاد هو اشنو غادي يشوف هاد الشخص هذا. عندنا الكومبين دوسي، الاد سيت شكون، والاد اش غيشوف. يعني واش غادي نوريه انا تصويره ولا غنوريه فيديو، شنو الكتابه اللي غنوريه، اشنو غيشوف هو قدامه ملي يكون نازل في الفيسبوك. بالنسبه للاد ديالنا كيتكون من 4 حتى 5 العناصر المهمين. الاولى اللي هي الاد كوبي، اللي هي داك التكست اللي تيكون شويه طويل، اشنو مكتوب فيه مهم بزاف، مهم باش ننجح الادز ديالنا مهم. الثانيه اللي هي كتكون الميديا، يا اما تصويره يا اما فيديو. غالبا كنستعملو التصويره للحاجه اللي مشروحه باينه شارحه راسها، والفيديو الحاجه اللي خصها تشرح باش يفهم المستعمل لاش صالح هذا البرودوي ديالنا. عاد تبع الكول تو اكشن كندير فيها شوبنا، والهيد لاين اللي هو واحد العنوان كبير تيطلع ليه. كل عنصر من هاد العناصر مهم بزاف، داكشي علاش ملي غادي نصاوبو ان شاء الله الاشهار ديالنا غنركزو عليهم مزيان. دابا ندوزو للطريقه ديال كيفاش غنخدمو الاشهار ديالنا. يعني اغلبيه الناس هادشي اللي قلنا دابا فاهمينو، يعني راه باين، ولكن ندوزو دابا للطريقه باش غنخدمو. قلنا الكامبين ديالنا غتكون كامبين بادجيت اوبتيمايزيشن. في مصاوبات الاشهار غادي نشرحو كيفاش غنديرو ليها. غنخدمو بالبيجي 10 دولار اللي كنفضل انا نخدمو بها، وغنخدمو ب5 دولار حتى هي اللي بغى يخدم ب5 دولار. غادي نصاوبو لي زاد سيت ديالنا بالعدد بالبيجي. الا درنا 10 دولار غنديرو 10 لي زاد سيت، ومن بعد غنصاوبو الاد في كل اد سيت اد ديالها. بالنسبه للكومبين حالها ساهل كما قلنا، ولكن في الاد سيت مهم بزاف. غادي نخدمو جوج الطرق، وحده ديال 10 دولار وحده ديال 5 دولار. ديال 10 دولار غيكونوا فيها 10 لي زاد سيت، غنخدمو الريتارغيتين جوج ديال لي زاد سيت غنخصوهم للريتارغيتين. الاولى الفيديو فيوز نقدروا نديرو 50%، انا كنفضل 50% باش نخدمو، او لا دار رياكسيون مع البوست ديالي، يعني دار ليه جيم ولا شي حاجه، هذا ما غنديروش. حنا غادي نديرو فيديو 50% ديال لي فيو. الريتارغيتين الثاني غادي نديرو فيه باج فيو اللي دخلوا للستور ديالي وشافوا لي برودوي. بالنسبه للحاجه الاخرى اللي غنديرو هي اللوكالايك مهمه، يعني الناس اللي فايت لهم تقداو من عندي غادي نحاول نجيب بحالهم، اولا الناس اللي دخلوا عندي السطور نجيب بحالهم. اذا نديرو منها 4.
المجموع وصلنا 6 وغادي نديرو واحد برود. البرود هو اللي مغنحددو ليه حتى حاجة، العمر غادي نحاولو نخليوه على حساب البرودوي والجندر تاعو على حساب البرودوي والباقي غنخليوه بوحدو. وغنصاوبو وحدة أخرى بحال البرود وغنزيدوها في الانتيري ديالها engaged shoppers، يعني الناس اللي موالفين تيتقداو. وغتبقى لينا آخر وحدة هي جوج، آخر جوج غادي نخدموهم نديرو فيهم التارجيتين اللي بغينا، يعني بالعمر بالجنس ديالهم وبالعمر على حساب هادي غنخليوها مفتوحة كل واحد يدير داكشي اللي بغا فيها. إذا المجموع عندنا 10 الادسيت 10 دولار. في الكامبين بادجيت اوبتيميزيشن اللي كنديروها المينيموم اللي ممكن ندير في البيدجي ديال الكامبين هو العدد لي زادسيت، يعني إلا عندي 10 الادسيت على الأقل نقدر ندير 10 دولار، ما نقدرش ندير قل. إلا مثلا عندي 10 الادسيت ما نقدرش ندير 9 دولار، خصني ندير 10. إلا عندي 100 ادسيت مينيموم نقدر ندير فيها هي 100 دولار، ولكن إلا عندي 5 لي زادسيت نقدر ندير 5 دولار وندير 6 ولا ندير 7، قل من 5 لا. بالنسبة للطريقة الثانية اللي قلنا ديال 5 دولار غادي تكون فيها وحدة ديال الريتارغيتين. إلا ما عندكش البيدجي بزاف ولا بغيتي غير تجرب في الأول البيدجي قليل، في الأولى ديال الريتارغيتين كنا قسمناهم بجوج المرة الفايتة، هاد المرة نجمعوهم في وحدة، الفيديو فيوز مع البيج فيوز بجوجهم في وحدة. اللوكا لايك غنديرو غير جوج، وبالنسبة للبرود وحدة، وبالنسبة لإنجيج شوبرز مهمة لا بدا خصنا نديروها. بالنسبة لهادشي كلشي حنا كنخدموه بكومبليت ريجيستريشن ماشي ببيرتشيز، من بعد غادي نشرح علاش. إذا إلا البيدجي ديالنا 10 دولار نديرو 10 لي زادسيت، 5 دولار غنديرو 5 لي زادسيت، هذا باش نبداو. من بعد ملي نوصلو للبارتي ديال السكيلين غادي نشرحو كيفاش نزيدو كتر، إلا كنا بغينا نجيبو كتر لي كوموند، كيفاش نمشيو لما كتر من 10 دولار. باش نبسطها أكثر غادي نحاول نحط كل وحدة باش نفهمو لاش صالحة كل وحدة فيهم. إذا الأولى اللي عندنا الريتارغيتين، الثانية اللوكا لايك، والثالثة اللي هي البرود. هادو كلهم كيتشاركو في نفس الكامبين وكيتقاسمو نفس البيدجي. دابا باش نفهمو كيفاش غادي يخدمو بيناتهم، بطبيعة الحال كل وحدة قلنا غتكون في ادسيت، تقدر كاع جوج بحال مثلا الريتارغيتين جوج ادسيت ولا اللوكا لايك جوج ولا 4. في النهار الأول ملي يلاه غادي يبدا هاد السيستيم ديالنا هكا خدام، أشنو غادي يدير، وفي النهار الثاني أشنو غادي يدير فيه. غير كمثال، يعني هادو ماشي أرقام صحيحة ولكن أمثلة. مثلا النهار الأول ملي غادي يبدا الريتارغيتين ما عندناش، يعني مازال تحت ما دخل اللوكا لايك غتكون، ولكن ما عندها حتى قيمة حيت مازال ما عندوش معلومات في الأول. في الأول أشنو غادي دير الكامبين ديالنا، غادي تعطيه الريتارغيتين صفر، ما تعطيه والو. البرود غادي تعطيه الأغلبية ديال البيدجي مثلا 4 دولار، اللوكا لايك غتعطيه 1، لأنه أصلا ما عندهاش معلومات باش تقدر تعطينا لوكا لايك صحيح ولا غير قريب للصحيح. هذا النهار الأول. ملي غيوصل مثلا النهار الثاني غيكونوا جاو عندنا بزاف ديال لي فيو في الفيديو، ولا دخلوا الناس للسيت ديالنا، ولا دخلوا شراو من عندنا الناس. ديك الساعات كيولي كيخدم السيستيم حسن. اللوكا لايك يقدر يعطيها مثلا 1.5، البرود ينقص لها شويه يعطيها مثلا 3، والريتارغيتين 1.5. إذا شنو غادي يوقع؟ باش ما هو الوقت كيدوز، باش ما هو كيتعلم أكثر وأكثر. مثلا افترضنا بأنه جاب لنا في البرود الكوموند ب0.9، افترضنا في اللوكاليك 0.9 وفي الريتارغيتين 1.5. هو كياخد الإجابة أحسن كيعطيها البيدجي أكثر. يعني راه كنخدمو على جوج ديال المستويات. المستوى الأول هو الريتارغيتين واللوكالايك كيوليو كيتعلمو أكثر مع الوقت، زائد الكامبين بادجيت اوبتيمايزيشن كتعطي البيدجي أكثر. الادسيتس اللي كيجيبو لينا البيرتشيز رخص او لا كومبليت ريجيستريشن كما شرحنا. اذا كنفترضوا في الاول بان الترافيك كولد، يعني هو اصلا ما مهتمش بهذا المنتوج ديالنا ولا اصلا ما عارفوش وحنا كنعرضوه عليه، هذاك هو البرود. يعني بين الاشاره ديالي للناس كاملين. هادوك الناس ملي بينتي عليهم شي وحدين منهم هما اللي شراو، شي وحدين اللي داروا جام، شي وحدين شافوا الفيديو، شي وحدين دخلوا للباج. هادو هما الناس المهتمين بالبرودوي ديالي، وهما اللي كناخذوا منهم اللوكا لايك، وهما اللي كنريتارغيتيهم مرة أخرى. يعني كنعاودو نبينو ليهم نفس الإشهار، هي الريتارغيتين نفس الإشهار نعاودو نوريو ليهم مرة أخرى. هادو اللي هما الكولد اللي هما الناس كاملين البرود
هما اللي كيتعلم منهم السيستيم ديالنا باش كياخدو المعلومات الريتارغيتين واللوكالايك. يعني باش ما داز الوقت، باش ما كيكون عندنا تفاعل كتر على الفيديو، باش ما كانوا لي كوموند كتر، باش ما الثمن كيرخص. كاين الا شفتي شي نهار غلا فيه الكوست اللي هو الثمن، ما تخافش، غير خليه بلا ما توقفو عادي هكاك. الا كنتي حتى انت بحالي وما عزيزش عليك بزاف الهضره ونقزتي الفيديو نيشان هاد المرحله هادي، نعطيك واحد الملخص بسيط، واحد الثانيه ولا جوج اللي غنديرو هو نصوبو كومبين بادجيت اوبتيمايزيشن، وسطها اد سيت و اد. الاد سيت غنركزو على البرود الريتارغيتين، وغادي نركزو حتى على اللوكالايك. هذا ما كان. دابا ندوزو للمعقول ونحاولو نطبقو داكشي اللي شرحنا من قبل. غير هو وقع لي واحد المشكل في المونتاج، صورت الفيديو وصورت النتيجة ومشى ليا الفيديو ديال الشرح كيفاش تصوب. يعني دابا انا في الاول صوبت الشرح ديالو ومن بعد سنيت يومين عاد صورت النتيجة. دابا عارف انا النتيجة قبل ما نصور الفيديو، حيت غادي نعاود من الاول هداكشي اللي درت. المهم حنا ما عليناش، الطريقة راه هي غادي غير نعاود نسجلها مرة أخرى ونشوفو النتائج اللي عطاتنا. أول حاجة غادي نبداو بها هو نصاوبو دوك الأودينس اللي قلنا. غادي نكليكيو هنا اد ماناجر أول تولز، وغادي نجيو للأودينس، غنحلو هاد الصفحة هادي. شنو كنا قلنا غادي نخدمو الريتارغيتين ديال شكون اللي شاف الفيديو، وقلنا غادي نخدمو البرود، وغنخدمو الريتارغيتين ديال اللي دخلو للسيت عندنا، وغادي نخدمو اللوكالايك. يعني نحاولو نديرو ديال التست ديال $5 اللي قلنا. كما كتشوفو راه هادشي كانت تخدم من قبل. نقدر نسوبريمي كاع التناوب ولا نخليها ماشي مشكل. المهم أول حاجة كنصاوبوها هي الأودينس الأولى كاع ديال اللي دخلو عندنا السيت ديالنا. كنديرو ويب سايت ترافيك، من بعد كنقول ليه اني دخل لواحد الباج بالضبط سبيسيفيك ويب بيج. كنرجعو للستور ديالنا هنا، كديرو هاد الزيارات المتجر وندخلو للبرودوي ديالنا. البرودوي اللي بغيت نخدم به انا هو هذا هو. البرودوي اللي بغيت نخدم به هو هذا. الثمن ديالو جملة 120 درهم في 4 مرات. إذا كناخد اللين ديالي وكنجي هنا كناخد ليه هاد البارتي الأولى هادي، نحيد ليه HTTP و // ونجيو لهنا كونتينز هادي، وبغيناه ميكونش شرا. إذا غنقول ليه and وهنا نقولو ليه exclude people اللي في هذا اللي دخلو للتانكي اللي هو زعما شحال التانكيو، الباج اللي فيها التانكيو. صافي هادشي اللي كاين. هادي شنو غتعطينا؟ الناس اللي دخلو شافو البرودوي ولكن ما شراوش. كنجيو هنا كنسميو الأودينس ديالنا البرودوي هذا سميتو سويفل سويبر، غنسميه سويفل SS فيزيت نمبر. ها هي صوبناها. الثانية ديال الناس اللي شافو 50% في هاد الفيديو، هادو القدام هادي هي الجهة. يعني باش نصاوبو 50% اللي شافو الفيديو خصنا أولا نصيفطو الفيديو. فهاد المرحلة مازال معندناش الفيديو غادي نخليوها. الثانية اللي قلنا غنخدمو اللوكالايك، جوج اللي غنصاوبو ديال هذا. إذا اش نديرو هكا، غنديرو ليها كرييت لوكالايك لهادو اللي دخلو للسيت لوكيشن هكا. هنا قلنا غادي نصاوب غير جوج. إلا كنا غنخدمو $10 غادي نعطيو 4، ونحاولو نجيبوها هنايا حتى شحال 500,000 تقريبا في كل وحدة.
ولا مثلا 600. دونك 600 هي 3 من هادو هاكا، نديرو هاكا وندير لي كريديت. هادي اللي كنا نخدمو ب10 دولار خصنا 4 ديال لوكالايك، حنا غير 2 ديال لوكالايك كنديرو 2 وغادي نخدمو نديرو 3% ونديرو 6%. نحاول نجيبو هنا 500,000 حتى لكاع 800,000 تقريبا، منفوتوش هاد الحد هذا صافي. وكندير لي كرييت اودينس. دابا عندنا الناس اللي دخلوا للسيت وما شراوش، وعندنا الناس اللي كيشوفوا لهم. علاش مبغيتش ندير لوكالايك للناس اللي شراو؟ حيت هو كيكون غالبا قليل، يعني الناس اللي دخلوا للسيت مثلا يكونوا واحد 100 ولا 200، الناس اللي شراو والله يكون عندي 10 ولا يكون عندي 5. واخا غتكون الجودة ديال الناس اللي شراو حسن من الناس اللي ما شراوش، ولكن نخدمو بالفيزيت حسن حيت هي تعطينا معلومات ادق. 1 2 3 صافي. دابا غنمشيو نصاوبو الاد العادي برود باش نحطو الفيديو، باش نرجعو نصاوبو الريتارغيتين ديال الفيديو. باش نصاوبو الاد كنديرو هنا كرييت. اش كنا قلنا كومبين وسطها الاد سيت وسطها الاد. كومبين سميها سويفل سكوتر تيست. شنو بغينا حنايا من هاد الكومبين؟ بغينا conversions ماشي تيست، وهادي الكومبين بادجيت اوبتيميزيشن ندير لها اكتيف وقلنا غنعطيوها 5. الاد سيت سميها غير اد سيت، واد سميها غير اد تنبدلو. كومبين واجدة ما عندي ما نبدلو فيها. هنا فين كنا قلنا كنديرو كوست كات بيت كات تارجت كوست بيت كات 4 ديال الاختيار. حنا كنديرو هنا لويست كوست، كندوزو الاد سيت من هنا كيعطينا هادشي. باش غنخدمو كومبليت ريجيستريشن. كنت قلت لكم بلي غادي نشرح علاش. ملي كنخدمو بانجيجد شوبرز شكون هما الناس اللي كيديرو بيرتشيز بزاف ولا اللي كيديروها بصفه عامه في واحد المده الاخرى عند الفيسبوك. هاد الناس اللي داروا بيرتشيز كيتحسبوا في انجيجد شوبرز. حنا بغينا لي كليون ديالنا ملي يشري عندنا ما يعاودش يحسبوه هو انجيجد شوبر باش يبينوا لواحد اخر منافس ديالي مثلا عنده نفس البرودوي ودار انجيجد شوبرز غيطلع عليه البرودوي ديالي وصدق نكومونديه له الكليان كوموندي عندي ونكوموندي عند المنافس ديالي تلقاه. اش كنديرو حنا؟ كنديرو كومبليت ريجيستريشن، يعني هذا ماشي شرا، هذا غير تقييد. بهذه الطريقه هذه ما كيدوزش الكليان ديالنا في انجيجد شوبرز بالنسبه للمنافسين ديالنا. وهذه غير يعني نظريه كنخدموا بها. اذا ما كنتيش مقتنع بها دير هنا بيرتشيز، هذا ما كان يعني ما بيرتشيز. بالنسبه للكومبليت ريجيستريشن باش تخدم ضروري ما تكون عندك في لي بارامتر كومبليت ريجيستريشن. يعني هنا في السطور ديالي في الاعدادات ضروري كندير هنا كومبليت ريجيستريشن. هنا استراتيجيه التتبع كومبليت ريجيستريشن. بغيت بيرتشيز ندير بيرتشيز. بالنسبه للناس اللي كيخدموا بشوبيفاي ولا شي بلاتفورم اخرى ما نظنش كاينه فيها، يعني اجباري خصك دير بيرتشيز. نرجعو نكملو الاد ديالنا. غنركز على المهم، كاين شي حوايج اخرى هنا بلا ما نشرحوهم. هنا العمر بالنسبه للبرود البرودوي ديالنا الاغلبيه الناس اللي غيحتاجوه هما العيالات اللي خدامين يعني في كيديروا الشقه ديالهم في الدار. اذا كنظن بان العمر من الاحسن نديروه من 25 الفوق. اولا من بعد غادي نهضر في الاخر في السكيلين، غنهضر على الا بغينا نطارغيتيو لمين في هاد البرودويات وحاجات اخرى. المهم خليوها حتى السكيلين ونهضروا عليها. لحد الان انا البرودوي ديالي غير بنظره شامله يعني من الفوق شكون اللي غيحتاج هاد البرودوي بلا ما ندخل في التخصصات بزاف. عيالات عندهم 25 صافي ندوز. بالنسبه هنايا للبليسمنت في الاول بدا بفيسبوك نيوز فيد بوحدو، من بعد الا بالك البرودوي خدام مزيان سكيلي بلي بلاتفورم يعني بينو في بلاتفورم اخرى.
غنخليو نيوزفيد. ماركت بليس حتى هي مزيانة، ولكن باش نديروهاش دابا في الأول نديرو نيوزفيد بوحدو. صافي كملنا دابا الادسيت ديالنا. البرود اش كيعني؟ كيعني بانه يعني بحال قلنا عام، يعني راه الناس كاملين غادي يشوفوه تقريبا. اي واحد شكينا فيه غير مهتم بيه، ماشي ضروري مهتم بزاف بالبرودوي ديالنا، ولكن غير يقدر يكون مهتم به. كندوزو للاد، كنختارو الباج ديالنا وكنجيو لبلاصة الاد. هنا هادشي كله شرحناه من قبل، يعني مكرهتش حيت كنت صوبت هاد الاد كوبي كتبتها بيديا قدامكم في الفيديو القديم، ولكن ماشي مشكل، دير بوز وتقرا الاد كوبي ها هي مكتوبة هنا. يعني كنهضرو فيه على البرودوي وفي الاخر كنديرو ليان، ونركز على واحد الحاجة، كتب الثمن في السطر الاول باش تحيد عليك الصداع ديال لي كومونطير بحال الثمن، وغادي نعاود الثمن حتى في الهيد لاين حتى. بالنسبة لواحد الحاجة، العروض اللي كتكتب فهنايا مثلا 3 أيام ولا بمناسبة شي حاجة، ولا ديرها تكون حقيقية. مورا 3 أيام حبس هداك العرض، ولا ملي تسالي ديك المناسبة حبسها. هاكا تتبقى عندك الثقة مع الناس، ماشي انت كدير ليه كونتور كتقول ليه هاد العرض بقات فيه ساعة، كيمشي كيرجع غد ليه كيعاود يقول ليه بقات فيه ساعة ثاني ولا بقات فيه نص ساعة. ولا دير داكشي حقيقي باش حتى الناس تكون عندهم الثقة فيك وفي المتجر ديالك. كنديرو هنا اد كوبي، من بعد كنزيدو الفيديو ديالنا. هاد الفيديو خديتوه من يوتيوب، يعني حاولت نخدم بالطريقة باش كيخدمو الناس كاملين 99% راه هادشي اللي كاين، كياخد فيديو من اليوتيوب. ولكن السر ديالنا في هاد، ماشي سر ولكن المهم، الاد كوبي مهمة، الفيديو مهم يكون مزيان ولكن ما يدبرنا عليه يعني ما صوبناش، والطريقة اللي قلنا ديال الادسيت مهمة حتى هي. من بعد كنبدل التومبنايل ديالنا اللي هي التصويره اللي كتبان قبل ما يدير بلاي، كنختار شي وحده مزيانه ولا نصاوبها بفوتوشوب ونديرها ابلود. فوالا هنا اللين اليو ار ال هو هذا ديال البرودوي، في الكول تو اكشن كنديرو شوبون. صافي ها هو الاشهار اللي كنا طلقنا، راه هو نت، وهنا هاد الانجيجمنت اللي جا. اوكي صافي سالينا، صوبنا ادسيت الاولى كومبين. هاد ادسيت غنسميها برود، ونجيو ليها ونديرلها ريفيو ان بابليش. دابا ملي كندير هاكا كندير ابلود الفيديو وكندير بلا ما ندير بابليش، المهم ملي ابلود كيدار الفيديو غادي يولي عندنا هنايا باش نديرو كاستم اودينس ديال الفيديو وكنختارو الفيديو ديالنا. انا كنفضل 50%. الناس اللي غادي نعاودو نبينو ليهم الاشهار ديالنا هما الناس اللي شافو الفيديو ديالنا على الاقل نص ديالو. كاين اللي عز عليه 3 ثواني، كاين اللي عز عليه 10، كل واحد باش تيخدم. انا كنفضل 50%. علاش؟ حيت هذاك اللي غيشوف نص الفيديو رانا متاكد 99% مهتم، ما شراش ديك اللحظه غير مثلا ما كانش مسالي ولا ما كانش مقتنع بزاف ولا شي حاجه، حنا كنعاودو نبينو ليه الفيديو مره اخرى حتى يقتنع، بقى يشوف فيه حتى يقول ما عرفتش. صافي انا غناخذ هاد البوز هنا نديرو غير 30 يوم ولا نديرو 7 ايام، ولا المهم 30 يوم مزيانه. وهنا غنديرو الفيديو التسميه باش غنسميوها 50% الفيديو. هنا غنختار الفيديو
اوكي صافي، ها هي واجدة. شنو صاوبنا دابا؟ فيديو فيزيت وما شراش، فيديو شاف 50%، لوكا لايك الأولى ولوكا لايك الثانية. دابا شنو غادي نديرو؟ غنرجعو لهنا، بالنسبة للكومبين وحدة نيت، وسطها عندنا الادسيت، غادي نديرو دابليكيت 4 المرات. بالنسبة للاد ما غاديش نعاودو نصاوب واحد جديد، غناخدو القديم ونحطوه في هاد الجديد هذا. شنو نديرو؟ نكليكيو في هاد القديم وغادي نجيو هنا وغادي نقولو ليه بوست ويز كونت، وناخدو هادو الإيد اللي في الأخر، كنرجعو هادو هاد الربعة هادو درنا ليهم كوبي هنا، هنا يوز اكزيستين بوست باش يكونوا لي كومونتير ديالنا و لي جيم كلهم بوست واحد، يعني ما نفرقوش. بالنسبة للجيم والكومونتير والبارطاج هذا مهم، حيت هو بحال قلتي كيتسمى السوشيال بروف، يعني الناس اخرين تفاعلوا مع الاشهار ديالك، ماشي باشهار مثلا فيه 1000 جيم بحال اشهار فيه جيم وحده، هنا كيكون مقنع اكثر بالنسبة للكليان. سالينا من الاد، كنرجعو دابا الاد سيت ديالنا، الاولى البراود، الثانيه قلنا غنديرو انجيجد شوبرز. انجيجد شوبرز هما اللي مولفين كيتقداو من عند سطور اخرين، ماشي من عندنا حنا، يقدر من عندنا حتى حنا، ولكن المهم انجيجد شوبرز هما اللي مولفين كيتقداو. اه كنحاول نسميها بنفس التسمية، كندوزو للأخرى اللي قلنا الريتارجيتين ديالنا. الريتارجيتين قلنا الكاستم اودينس، نقولو ليه الناس اللي شافو 50% من الفيديو زائد الناس اللي دارو فيزيت وما شافوش. صافي اوكي، ندوزو دابا لاخر اللوكا لايك. اللوكا لايك ديال 3%، ها هي، واللوكا لايك ديال 6%. بطبيعة الحال غادي يقول لي فيه وردا 1000 لأنه مازال جديد، كما قلنا راه مع الوقت عاد غادي تبقى تعمر هاد اللوكا لايك وتكون المعلومات ديالها صح. صافي هادشي اللي بدنا نصاوبو. حاجة أخرى مهمة هي غنديرو اكسكلود الناس المنافسين ديالنا اللي تيخدمو في لي كوميرس تا هما لي كوميرس لوكال، باش ميشوفوش الإشهار ديالنا كنديرو اكسكلود، وكنديرو هنايا business page admins، يعني الناس اللي عندهم دي باج فيسبوك بيزنس واللي فايت ليه خلاص فيسبوك خلاص. نديرو 90، يعني اللي فايت ليه كيخلص الأس مكينلاش تولي الإشهار ديالو. صافي هادشي اللي عطا الله. كنجيو هنا كنديرو ريفيو اند بابليش وسالينا.
دابا بغيت نرجع للنتائج اللي قلت لكم على التيست اللي درناه قبل. اول حاجه النهار الاول شحال عطانا باش نكون واضح بعدا، حنا خدامين ب$5 يعني راه ماشي شي حاجه كتير. اللي بغا 100 كوموند في النهار ولا اللي بغا 50 ولا اللي بغا 60 راه ميمكنش يدير $5 في النهار. حنا هذا هي تيست باش نشوفو النتيجه ديالها. زائد حاجه اخرى مهمه باش ما كنزيد في البيدجي، باش ما الثمن ديال البيعه الوحده راه كيتزاد. هادي كلهم فاهمين هنا. ميمكنش غادي ندير انا $100 هنا الكومبي وغتجيب ليا واحد 45 نيت ولا تجيب ليا واحد، غالبا غادا تجيب جوج ونص نتا غادي. داكشي علاش ركز معايا مزال غندوز للسكيلي نهضر عليه مزيان كيفاش نقدر نسكيلي ويبقى الثمن رخيص. خليك معايا تا نوصلو. النهار الاول يلاه وصلنا الان اشنو طرا، جاب لنا 3 ديال لي كوموند بواحد 45 للكوموند الوحده. ملي كندخلو لي ديتاي اشنو جاب كيما قلنا بالضبط في الشرح النظري. هادو اللي هما برود اللي هي انجيج شوبرز هادي والبرود هما اللي جابو لي فيو كتاعنا. هما عندنا 2300 2400 امبرسيون، هنا عندنا 316 والاخرين كلهم راهم تقريبا ما عطاهم والو. علاش؟ لانه كما شرحنا من قبل قلنا هو هاد المعلومات راه الناس عامين يعني مهتم ولا ما مهتمش بالبرودوي. الريتارغيتين فايت ليه شاف الفيديو، حنا يلاه بدينا مازال ما شافش الفيديو. اللوكالايك حتى هو يلاه بادي مازال ما عندوش شي معلومات، يلاه 8 ديال لي زامبريسيون عطانا في اللوكال. هذا النهار الاول. ملي كندوزو للنهار الثاني كيبدا كيتعلم اشنو عطانا في النهار الثاني اللي موراه. عطانا في هذيك الانجيج شوبرز اللي هي كما قلنا برود 0.45، عطانا في البرود واحد، ومن بعد عطانا في اللوكالايك كوموند وحده هنايا ب 0.24. والريتارغيتين الناس اللي فايتهم شافوا الاشهار يعاودو يبينو ليهم 3 لي زامبريسيون، وعاد عندنا اللوكالايك حتى هي بدا كيعطيها شويه زامبريسيون. يعني المجموع جبنا 7 لي كوموند ب 0.70 الواحد. ومازال مع الوقت يرخص كتر ما حدو كيتعلم ما حدو هذا اللوكالايك كتجيب حسن. هادو بلاصهم البرود حتى هما كيتعلموا وكيجيبوا رخص، وعاد الريتارغيتين واللوكالايك الاخرى حتى هي غادي يخدموا كاملين مجموعين. هاد 0.70 تقدر ما تلقاهاش ديما، تقدر تلقاها قل، تقدر تلقاها كتر، حيت حتى البرودوي راه مهم في هادشي. الا عندك برودوي عيان واخا دير ما عرفتش شنو دير ما تبيعوش بهاد الثمن هذا ولا قل منه. الا كان شي برودوي زوين بزاف راه تبيعو بقل. اذا هذا هو الملخص ديالنا وهذه هي النتيجه اللي عطات. دابا كيفاش غادي نسكيليو باش ندوزو من هاد 7 لي كوموند في النهار ل 70 مثلا؟ اول حاجه غادي نبداو بها ساهله، تزيد البيدجي. عوض ما تكون عندي $5 هنايا غادي نزيد البيدجي ديالي، غندير ايديت وغادي نجي هنا وغادي نطلع. غير هو مطلعش دقه وحده وتسرب، يعني مثلا ما ديرش 55 لا، هنا غادي غير تخربق. سير دقه دقه. النهار الاول دير 6، النهار الثاني 7، النهار الثالث 9. انت غادي كتزيد بشوي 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 بشوي. حاول ما تفوتش ما بين 10 حتى ل 20%. 10% كاع حسن. لا قدرتي مثلا النهار الاول ديري 5.5، النهار الثاني 10% ديال 5.5 6.1 وقيلا تقريبا. انت غادي بشوي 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 انت غادي حتى كتوصلها للثمن اللي بغيتي. لافونتاج اللي عندنا هنا في هاد الكومبين بادجيت اوبتيمايزيشن ما كاينلاش ندير دابليكيت باش نكثرهم. انا اصلا هاد الاد سيت ما كتقاسش، يعني البيدجي كنتحكم فيه في الكومبين. باش نسكيلي كاين طريقه، المهم نهضر على الطريقه الثانيه اللي هي سكيلي اوريزونطال، اللي هي شنو هي؟ ناخذ برودوي اخر، يعني نفس الطريقه نعاودها ل10 لي برودوي اخرين. عندي هنا شطابات تقدر تكون عندي برودوي اخر في دومين اخر وانا غادي. الا قلنا 10 لي برودوي 7 لي كوموند لكل برودوي هي 70. وهنا راه كتبقى ديما بالكوست رخيصه حيت كل برودوي بوحدو، حسن من نخدم برودوي واحد دقه وحده. نقدروا ندوزو ثاني سكيلين اخر ببلاتفورم. شنو هو سكين بلاتفورم؟ كنجي كناخذ هذا البرود ولا ناخذ هادشي كله وندير ليه دابليكيت ياك. ولكن هنا في البلاتفورم
كنحاول نجرب حاجه اخرى. كنت فاش خدام فيسبوك نيوز فيد، هنا غادي نحاول مثلا نخدم انستغرام، نحيد هادشي ونجي هنا وندير انستغرام عندي هنايا في هنا، وندير بابليش. بطبيعة الحال غادي يوليو عندي العدد الانسيت 10 حيت درت دوبليك، يعني غنبدل البيجي ديال الكومبين على 10. نقدر ندير اودينس نيتورك، نقدر ندير ميسنجر، نقدر ندير اوتوماتيك. هذه حتى هي طريقه ديال السكيلين، يعني كنخدم على بلاتفورم اخرين ماشي غير فيسبوك نيوز فيد بوحدو. بالنسبه للطريقه ديال دابليكيت الكومبين، انا ما كنصحش بها بزاف، حيت بالنسبه للكومبين بادجيت اوبتيمايزيشن ما غاديش تحتاج دابليكيت المعلومات اللي خدم عليهم حتى جمعهم، وديك الاوبتيمايزاسيون اللي دار راه غادا تضيع. بغيتي تجرب دابليكيت جرب، عطاتك مزيان خليها، ما عطاتكش حبسها. دابا بغيت نهضر على السكيلين. احسن طريقه اللي عزيزه عليا انايا بعدا كنفضلها السكيلين اللي هي الانجلز. شنو هي الانجلز؟ هي هذا البرودوي هذا اللي هو نفسه، اللي هو هاد الشطابه هذه اللي كنهضر عليها. كاين بزاف الناس كل واحد كيشوفها من زاويه بشكل. كاينه السيده ديال الدار اللي كتشوفها باش تقى بها، كاين الراجل مثلا اللي بغى ياخذها كادو، كاين الدري مثلا اللي عنده 20 عام 21 عام بغى يشريها لمو. نفس البرودوي وكل واحد وشنو هي الفيزيون ديالو لهاد البرودوي هذا. يعني الفكره من هادشي شنو كتقول؟ الاشهار الاول لهاد اللي صاوبنا نخليهم مزيان، نديرو دوبليك ونبدو في الادكو. واش بغيتي كادو تهني الزوجه ديالك من التخمال ديالها الى اخره. هي كومبين اخرى. الكومبين اخرى واش بغيتي تاخذ الوالده ديالك شي حاجه طاق، وانت غادي كتشوف هذاك البرودوي كل واحد من اش من زاويه كيشوفو. نفس البرودوي كل واحد من لاش يقدر يستعملو، اش يقدر يدير به. انا كنفضل هاد الطريقه هادي، نفس البرودوي وكل واحد كنشوفو الانجل ديالو لاش باغي يستعملو ولا شنو باغي يدير بهاد البرودوي ديالو. اذا باختصار هادو هما الطرق ديال السكيلين اللي تقدر تخدم بهم. جربهم كاملين، ما خسرتي والو، اللي خدمات خليها، اللي ما خدماتش حبسها. بالنسبه لي كتوصل لواحد المرحله صافي الكومبين مابقاش كتعطيك مزيان، اغلبيه الناس اش كيدير ديزاكتيفي. انا ما كنصحش بديزاكتيفي. الا باقي عندك منو ستوك، ما عندكش ستوك ديزاكتيفي. الطريقه اللي كنخدم بها سهله، كتجي هنا كتبدل البيدين استراتيجي اللي هي شنو، نبدلها في هذه اللي هي اكتيف. كتقول ليه كوست كاب، يعني حاول تجيب لي كوموند ما تفوتش هاد الثمن. كما كنت شرحت في النظري، هاد الكوست كاب راه تقدر تعطي $5 صرف منها يلاه واحد، ولكن حسن من انني نوقفها. كنقول ليه كوست كاب، كنقول ليه هاد البرود ما تفوتش واحد. الا كنتي غتجيب اكثر من واحد بلاش. كان شي نهار قدرتي تجيب لي كوموند بواحد تبارك الله، نقول ليه واحد وكنديرو بابليش. هكا الفيسبوك غيشوف، قدر يجيب لي لي كوموند بواحد ولا قل، غيخدم الادو، غادي يستهلك البيدجي. كان بان ليه بلاد واحد ما كافيش باش يجيب لي كوموند، ما غيجيبش لي كوموند وصافي. هادشي اللي كاين. كنبغيت نقول جوج ديال الحاجات في الاخر ديال الفيديو. الاولى، الا كنتي وصلتي معايا حتى لهاد المرحله، بغيت نقول لك بلي راه عندنا واحد الاوفر في كود كيت. كود كيت واحد البلاتفورم اللي هي مختصه في الاي كوميرس لوكال، يعني غادي تصاوب ستور ديالك متخصص في الاي كوميرس لوكال، ما فيهش شي حاجه اخرى زعما الباي بال داكشي اللي ما غاديش تحتاج نتا. فيه كاش اون ديليفري متخصص فيه، في دي زوبسيون مهمين. لي زوبسيون اللي مهمين مثلا نعطيك مثال. ملي كتدخل لهاد الباج ديال البرودوي ديالي، انا اختاريت هاد التومبليت الخفيفه، كاين دي تومبليت اخرين هنايا راه بغيت نبدلهم هنا. ولكن شنو المهم فيها هو انها اسهل ما يمكن باش بنادم يشري. كي كيدخل الباج عندي سميت كنمرة التليفون صافي، ما كنكثرش عليه الهضره ونقول ليه كليكي هنا وسير ليا التشيك اوت واد تو كارت داك التخربيق كله. نيشان كيشري، هادي كتطلع الكونفيرجنس بزاف. حاجه اخرى
فيها دي زوبسيون كتار نخليكم يعني اللي بغا تسجل يكتشفهم من راسو. مثلا امانه، الا كنتي كتخدم بامانه راه كتجي هنا كدير ايديت الاوردر، كتحط التراكين نمبر ديالك هنا ديال الامانه اشنو غادي يعطيني. فهنا كيقول لي ها هو فين وصل. هنا هذا راه ليفري، يعني ما غادي ندخل للسيت ديال الامانه لا لابليكاسيون نيشان. هنا غادي يطلعوا لي كاع لي كوموند ديالي كل وحده فين وصلت. وزيد يزيدو دي زوبسيون اللي هما غادي تستافد منهم بزاف. اشنا هو العرض اللي كاين دابا؟ غادي الا بغيتي تسجل في كودكيت عندك 21 الاولى غراتويت، يعني جرب مع راسك، غلط صاوب بيع تجرب 21 يوم كلها، ومن بعد ديك الساعات الا بغيتي تكمل راه الاثمنه راه كاينين في الباج داكوي. البونيس الثاني اللي بغيت نهضر عليه في هذا الفيديو هذا هو في كودكيت. الناس اللي مسجلين فيه غادي نلونسيو واحد الكلوب اللي سميتو كودكيت برايفيت كلوب. اشنو فيه؟ غادي يكونوا فيه دي فيديو سكريبت دي زوتي اللي غادي نبقاو نلوحوهم مره كل مره غادي نلوحو اوتي جديد. هذا خاص بالناس زعما اللي مكيفين في كودكيت فقط، يعني الا ما كتستعملش كودكيت ما غاديش تستافد منها. الثمن ديالها غادي يكون غراتوي، يعني فابور. اللي بغى يدخل هذا الكلوب هذا بالنسبه لهاد التيتوريال اللي كتفرج فيه دابا مقارنه بدوك الفيديوهات الاخرين اللي غادي نلوحو راه في مستوى اخر، يعني فيديوهات على حقها وطريقها، وانه النتيجه ديالها غتبان مع التجربه. هذاك الكلوب الا بغيتي تدخل ليه غراتوي، ما عليك غير تقيد في كودكيت تكون كتستعملو وتكون داير باك على الاقل ستارتر، وغادي تستافد من الكلوب يعني غراتوي. هاد جوج الحاجات هما اللي بغيت نهضر عليهم في الاخر الفيديو. نتمنى انك تطبق الشيء اللي قلنا. الا وحلتي في شي حاجه ولا احتاجتي اي مساعده اتصل بينا في اي وقت وغادي نجاوبك ان شاء الله. واسمح لي الا خربقتك شويه ولا الا ما كنعرفش نشرح مزيان، ونتمنى نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. الا بغيتي تقيد في كودكيت تحت هذا الفيديو هذا راه كاين ليان كليكي فيه وتسجل وجرب مع راسك 21 يوم غراتوي، وديك الساعات انت قرر شوف واش تستاهل ولا ما تستاهلش.